Hello, عسلامة. اليوم راح نجاوبكم على واحد من بين أكثر الأسئلة que je reçois à chaque fois في الانستغرام في اليوتيوب ولا même في الكابيني دونتير باسكو كاع الناس يسقسوا la même question. Est-ce que le détartrage مليح للسنان ولا ماشي مليح كاع؟ Déjà c'est quoi le détartrage؟ منين يجي le tartre etc etc. Donc le détartrage هي عملية تاع تنظيف الأسنان باسكو الأسنان يكون فوقهم لو تارتر ولا بالك يعيطوا له بالعلمية الجير ولا الكالكير وحنا لازم نقيوه لازم ننظفوه ونحو كاع هذاك لو تارتر. دونك منين يجي كي ناكلو يبقاو البقايا تاع الطعام بين سناننا. Et lorsqu'on se brosse les dents soit ما نغسلوش سناننا مليح et ça c'est surtout الناس اللي عندهم سنانهم شويه مزيرين ما عندهمش ليسباس بين سنانهم تبقى لهم الماكله بين سنان وما يفيقولهاش سوا كوم كاع الناس ما عندهمش فورسيمون الوقت باش يغسلوا سنانهم اشاك فوا ابري شاك روبا باغ اكزومبل كيما في الفطور يكونوا في الخدمه ولا ما يقدروش يغسلوا سنانهم ان توكا الماكله هذيك كي تبقى بين سنان راح تيبس وتتكلس وتلصق في لادون ونولوا ما نقدروش نحوها ميم بلا بروس ادون. سي سامبل ان فيت سي لو ميم برينسيپ كو لا فيسيل. ايماجين تخلو طبسي فيه البقايا تاع الطعام وتخلوه حتى الغدوه بلا ما تغسلوه بينك كي تولوا تصيبوا بلي الماكله يبست ولصقت في طبسي ويولي ديفيسيل باش يتنقى. سي لو ميم برينسيپ. كاين اللي يقولوا لي بلي معليش انا عندي لو تارتر عندي الكالكير جو مون فو المهم ما يبانش. ان فيت المشكل تاع لو تارتر ولا الكالكير كي يكون في السنان سي كو راح يمشي ويزيد راح يكون فوق السنه تحت السنه بين اللثه والسنه وكل ما يزيد يدخل داخل اللثه كل ما اللثه راح تبعد على لادون وكل ما اللثه تبعد على لادون هنا يبداو المشاكل. هنا تولي لادون سنسيبل تولي السنه تاعك حساسه وتولي كيف سورتو لا جونسيف تري سنسيبل ثم اللي يبداو هذوك لي سيمبتوم تاع باغ اكزومبل لا جونسيف تسيح بالدم توجع حمراء كي تاكلي تحسيها طيبه اكسيتيرا اكسيتيرا. اي سوفون كي يبداو هذوما لي سيمبتوم الناس يولوا ما يغسلوش سنانهم باسكو كي يقيسوها بلا بروسادون توجعهم وتبدا تسيح بالدم الوغ يقول لك بلي خليها تبرى وما كنغسل سناني مي البروبليم بلوس ما تغسلش سنانك بلوس ما راحش تبرى حتى يتنحى هذاك لو تارتر. كل ما يجوز الوقت كل ما راح يزيد هذاك لو تارتر اي افيك لو طون راح يلحق للعظم كي اونتور لا دون وكي يلحق للعظم كي اونتور لا دون داك العظم راح يذوب وتولي لا دون تاعك فارغه اي عريانه توت اوتور اي سي سكي فا فير كو لا دون تولي تتحرك مع الوقت وتولي تبوجي افيك لاج كي تكبروا شويه لا دون هذيك تبدا تبوجي وكي تبدا تبوجي لا دون افيك لو طون تولي تتنحى وتطيح وحدها. Donc le détartrage c'est pas fait باش c'est pas un truc esthétique c'est pas fait باش تولي شابه ولا باش يولوا سنانك شابين mais c'est un soin. التارتر هذاك ماشي مليح للصحه تاع سنانك ولازم يتنحى. دونك لازم تروحوا كل عام 2 خطرات عند الدونتيست يدير لكم اون كونسلطاسيون. الا عندكم لو تارتر ينحيوه لكم الا ما عندكمش لو تارتر تكونوا مهنيين. باغ كونطخ اون بيتيت ريمارك لو ديتارتراج و لو بلانشيمون ولا ليكليرسيسمون دونتير ماشي كاع كيف وما عندهمش نفس الهدف ولا نفس النتائج. الا حبيتوا نحكي لكم على لو بلانشيمون دونتير ولا ليكليرسيسمون دونتير قولوا لي في لي كومونتير ونحكي لكم عليه الاسبوع الجاي.